المغرب يفوز على زامبيا بنتيجة 3-0، مباراة من ايام الزمن الجميل، من ايامات المونديال ما لعبنا بحال هكا الدراري. الجمهور تقول لاعبين في التومه، ما تفكرت ال vibe ديال الماتش بلجيكا، واخا تقول لي غير زامبيا هذه، ولكن حنا كنهضروا على المغرب، ما سوقناش حنا في زامبيا. شوف اشارات، انا وليد اليوم قال لهم الدراري راني كاين، فهمتي؟ راك شوف شنو نقدروا نديروا، هاد التوليفه، les options اللي عندنا تبارك الله. شوف مسينا الفرق بينه وبين الياميق، فرق شاسع، فرق شاسع. والسيد دمو بارد، كي anticiper الخطر قبل ما يكون. صراحة ال plan مرابط كنلعبو احسن باش نكونوا واضحين، ما غنمشي نقص من مرابط، mais ال build-up بلا بيه كتبان كره سلسه. ودابا السي الزلزولي مارتينيلي ديالنا كان الفرافر، فهمتي؟ ال côté gauche كان عندنا النار في la gare، وناحي تا هو لعب مزيان، واخا كان عنده بعض شي passages كان خصو يعطيهم ماشي مشكل، mais overall كتحس ان اليوم المنتخب واقف، فهمتي؟ هذه هي l'attitude اللي خصنا نشوفو في Coupe d'Afrique. دابا اللي زوين كنت قلتها لكم في الاول، ماتش مورا ماتش كتبني واحد ال momentum. كنا شوية قاسيين على الركراكي في الماتش اللي ضد مالي، حيت كيبان لك غتدخل في حيط، فهمتي؟ الا بقيتي بحال هكا تدخل في حيط. ولكن اليوم تصحوا بعض الاخطاء وكتشوف راه كاينه خدمة كدير في ال background. الكعبي واش كتلعب play كتبقى مورك على L2، الدراري كيلعبوا فيفا تعرفوا علاش كنهضر، كتبقى مورك على L2 كضرب سيزو، فهمتي؟ تبارك الله تا هو سيزو من بوانو، فهمتي؟ بنادم كيضرب بالراس وهو تيقلب سيزو. بيت الثالث زوين. ابراهيم دياز ما عندي ما نقول صراحه، اضافه كبيرة للمنتخب المغربي. وكتشوف حتى ال bench عندنا الدراري، ها اخوماش، ها شمس الدين الطلبي، ها فهمتي، كاين les options اللي يقدروا يبدلوك الماتش. الحاجة دابا ال deuxième tour راه خص تفهموا الدراري، دابا اي خصم يجي ليه معنا غيضرب حساب انه لعب ضد الجمهور وضد لعابه وفرقه وتكتيك وركراكي واللي جاي يتقلق. c'est positif الدراري، مبروك على التاهل. ماشي كان overreact، غير من نكون حاجة مزيانه راه حاجة مزيانه، ومن تكون حاجة خايبة راه حاجة خايبة. اليوم كان كلشي مزيان، خصنا نعطيو شابور ركراكي ويكمل في هذا الشيء. راه دابا ال deuxième tour ما كان يضرب طيح.